رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك تاي يشهد نجوم القمر، يدي على خدك تاي نشوفو مواجو البحر. السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كي دايرين مع شي صهودات؟ اليوم اخوتي كما كتشوفوا راه غادي نديكم معايا المهديه. الصهد اخوتي بزاف في المدينه في قنيطره، وغادي نهبطوا المهديه اليوم ان شاء الله، ونديكم معايا وتفوجوا معايا وتبحروا معايا يا لاله يا لاله. تبحروا معايا واخا نتوما بديوركم. غير اخوتي اليوم جينا المهديه ولقيت الجو مغاير، ماشي كما خلينا في المدينه في قنيطره لتحت. الجو مغاير، خلينا في المدينه الموت ديال الصهد والشمس حاره كطنطن. فاش جينا المهديه لقينا الجو واحد اخر، لقينا الحال مزموت، الشميشه ما كتبانش، كاين شويه ديال الريح مغاربيه هنايا تبارك الله في المهديه. وانما يا خوتي الدنيا عامره بزاف بزاف، عامره من ناحيه ديال الناس كاين بزاف، ومن ناحيه ديال البحر هايج بزاف. اليوم هايج بزاف، اللي عنده شي وليدات يحضيهم خوتي، والله يسركم ويسر وليدات جميع امه محمد، يحضيو اللي مشى للبحر يحضي وليداتو، والله يستركم. وقلنا اليوم نجيو المهديه، عندي واحد الولد صغير هو اللي كيجيبني الصراحه المهديه، والله الا هو اللي كيجيبني. دري عندي وليد صغير، عندي جوج وليدات كبار راه كيجيو مع الولد، كيجي مع صحابو والبنت كتجي مع صحاباتها. هاد الولد الصغير هذا هو اللي كيهبطني المهديه، عنده شي 9 سنين بحال هكاك، ما كنخليش يمشي مع خوتو، كنحاول نجيبو انا. وصراحه كنديرها تطريق، انا نيت راه كيعجبني البحر. كيعجبني البحر بزاف اخوتي، والله راه ملي كنشوف الماء راه كنبدا نترعد عليه. وانما ما الصراحه بيني وبينكم ما كنقدرش نعوم في البحر ديال المهديه، مازال ملي كنمشي لبلادي كنعوم، ما عنديش مشكل مولفه في البحر ديال البلاد ديالي، بحكم انا من مدينه اصيله، يعني راه عزيز عليا البحر. عزيز عليا البحر بزاف. وكنجيب الوليد هنايا المهديه، ونتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم. وهانتوما خوتي اللي دوزتوا هذا النهار غادي نديروا معكم كما غادي ندوزوا في البحر، غير قبلوا عليا، قبلوا على التصوير ديالي راه اذا كان شويه ناقص. دابا نتعلم ان شاء الله، انا عاد باديه. وهانتوما خوتي اللي وصل معايا حتى لهاد الساعه هذه وحتى لهاد الدقيقه يدير لي واحد جيم، عافاكم الله يرحم لكم الوالدين. ها سيدي زكريا الصغيور. وهذا يا الخوت اللي كيخرجني المهديه، هو هذا. واخا انا مهديه كيعجبني البحر، وانما كنتكرفص في الطريق، كنتكرفص اللي ما عندوش طوموبيل كيتكرفص شويه مع الطوبيسات، وكيتكرفص شي شويه الصراحه في الطوبيسات. واذا ركبتي في الطاكسي ما كيوصلكش حتى للبليصه فين ساكنه انا، كيحطني غير في الساحه. راه نتوما كتعرفوا الساحه ديال قنيطره، وعاد كنضربها الطريق على رجليا، ما كنقدرش، وكيكون ثقول المسائل ما كنقدرش نتمشى على رجلي. وهانتوما خوتي بسوء الحظ جلست في واحد البليصه اللي الموجه اللي كتجي كتضربني، صدقت واقفه حاطه هذه القفيفه ديالي وكلاصيره واقفه. الامواج كانوا كتار، كانوا هايجين بزاف. ايوا هذا وزهري. ولكن من بعد غادي نحول لبلاصه، من بعد غادي نمشي بلاصه واحده اخرى، غادي نطلع شويه الفوق زويونه. وهانتوما اخوتي اللي دوزتوا هذا النهار راه غادي نصوروا معكم. وتلاقيت حقا بواحد صاحبتي، تلاقيت بواحد الصديقه ديالي هنايا بالصدفه، هي وليداتها، وتونست معاها الصراحه، تونسنا. وفي الصراحه البحر كيبغي شويه ديال الوناسه ديال الجماعه مع من تمشي. والحمد لله ملي لقيتها. وهانتوما خوتي نتمنى من الله هذا الفيديو يعجبكم. رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك تاي يشهد نجوم القمر، يدي على خدك تاي نشوفو مواجو البحر. اجي داويني اجي على العمار، رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك تاي يشهد نجوم
النجوم والقمر. وهنا خوتي كما كتشوفوا راه جات وقيته ديال الغدا، راه الدراري عامو تاعياو وسخفوا، وراه جات وقت الغدا وبغاو الغدا. والله اخوتي انا ملي فكرت نجيب ولدي للبحر ما فكرت الصهد بزاف ونزيد عليا بالطياب والقلي والروينه، ما فكرت كاع في هذا الشيء. فكرت انا غير في شي حاجه خفيفه ظريفه، فكرت غير هكا في كاشير خبيز طون هكا نجيب ليه شويه ديال الديسير، شويه ديال العنب، شويه ديال الدلاح، هادشي اللي فكرت فيه. هنايا خوتي راه صحاب النظافه تبارك الله ما شاء الله عليهم، الله يعطيهم صحيحتهم ويخلي لهم وليداتهم اذا عندهم شي وليدات راهم منقيين الشاطئ. وتا حنا خصنا نتعاونوا معاهم، تا حنا اذا كلينا شي حاجه خصنا نديروها في شي ساشيه ونحطوها في المكان ديالها المناسب، ما بقاوش غير حل كلوا لوح، لا ما خصناش هادشي نديروه. وهادشي اخوتي اللي كاين، قلت لكم درت الغدا خفان زربان اهم حاجه هو الانسان يخرج يبدل الجو، يدي وليداتو يتبحروا. حيت شحال من وحده كيعجزها غير هاد الطياب، اش غادي ندي، كتبقى تفكر شنو غادي ندي باش ندي الوليدات، لا ما تفكريش، الحمد لله ربي مسهلها علينا، الكاشير طون الخبز وهزي وليداتك وزيدي سيري بحري وليداتك. وهادشي اللي كاين اخوتي، الدراري راه كلاو تبارك الله، هادشي راه قادي الغرض، راه كلاو وشبعوا، راه قادي الغرض. والله الا صايبنا لهم غير سندويشات، اللي بغى شي حاجه راه صايبتها ليه في خبيز وراه كلاها. وعاد داكشي اللي دينا في كاسكروط هذا هو اللي فكرت فيه، هي نصايب غير كاسكروط، صايبت واحد مخيمرات طيبتهم وديت قهيوه، ديت حليب، دينا ترموس ديال اتاي. صاحبتي بصراحه صاحبتي اللي كان جابت اتاي، انا كنت ديت قهيوه. وهذا الشيء اللي كاين اخوتي، درنا تغدينا، درنا كاسكروط، تبحرنا ورجعنا لديورنا بالصحه والراحه. يلا خوتي اللي وصل هنايا يدير لي واحد الجيم يشجعني به، وشكرا للناس اللي دخلوا عندي الفيديو اللي قبل واللي جديد واللي قديم، مرحبا بكم والف مرحبا الف مرحبا، وشكرا لكم بزاف. رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك زي شهد نجوم والقمر، يدي على خدك زي نشف ومواج البحار، اجي داويني اجي على العمار. رجلي على رجلك نمشي وتاي طالع النهار، عيني على عينك زي شهد نجوم والقمر، يدي على خدك زي نشف ومواج البحار، اجي داويني اجي على عمار. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحين شوفها ترجع الروح. غرامك انا شرفني اجي لعندي داويني، زينها يقتل ويحين شوفها ترجع الروح. والروح طيح راه مرض الحب قبيح، ما صابولوش دوا حتى في المريخ. والروح طيح راه مرض الحب قبيح، ودوايا عند اللي دا قلبي وعقلي. غير ضحكة منك القمر كي سيدي ضوي، نهاري يدوز معاك تانية ورا تانية تجري. شنا عملتي فيا